وثم فتنة تفسد القلوب في الخلوات حينما يخلو المرء بالهاتف في الزوايا الخاليات فينتهك الحرمات ويشاهد المحرمات مستخفا بأوامر الله غير آبه بنواهيه، ناسيا ما تجره تلك المناظر من أوبئة وأمراض وانتهاك للأعراض وضياع للأعمار والأوقات وذهاب للحسنات. فعن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضاء فيجعلها الله عز وجل هباء منثورا. قال ثوبان: يا رسول الله صفهم لنا، جلهم لنا ألا نكون منهم ونحن لا نعلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أما إنهم إخوانكم ومن جلدتكم ويأخذون من الليل كما تأخذون، ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. رواه ابن ماجه.